بقى بيني وبينك كده، اه طبعا. بيني وبينك، نرمين ست بيت شاطره؟ ما اعرفش حاجه عن المطبخ خالص بصراحه، صريحه. بصراحه يعني انا بوظت كل حاجه في المطبخ وماليش دعوه بيه بصراحه. انا في ناس بتحب تقول انا بحب اعمل اكل وحاجات، انا ما بحبش. يا فكره ان انت اصلا تقفي قصاد نار، دي مش قصدك ايه؟ في يعني كل واحد موهوب في حاجه، ممكن واحده ربنا اداها موهبه في ان هي تطبخ طبخه حلو، صح، دي عندها ميزه هي مش عندي. فبغض النظر انا مش اللي هو انا بتدلع، لا، بس انا مالكيش مش فيه. بحبها وخلاص. بس لو اتحطيت في مواقف هعمل كده، هتسدي هسد يعني، تمام يعني، بس مش شغال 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 يعني، بس ايه. فبس الحقيقه ان انا لا ابدا.